هاي اني وسارة اليوم داومنا أول يوم بعد نصف السنة. ها؟ كش ما صار، بس تفكرت وكان ضحك. شوف كلها طافية يراد لهم. ويا صار قاعد الساعة 4 الفجر. Hello guys. شلونكم؟ طبعا مشتاق لكم هواي هواي. كلش كلش، نتمنى لكم عطلة سعيدة. رجعنا لكم فيديو فصل جديد. دراسة جديد. طبعا sorry، بس يعني متحمسين للتصوير وهاي تحملونا. Okay. وين اكو واحد يبدا فصل دراسي ببصريات؟ يلا. بس لا بأس، جاوبنا. ايه nice. إحنا حاب يختبرنا. احنا ابطال اسيا. انا ابطال الفيزياء. كانت تفاحة ما وقعت بالغلط. زين، والله ما ادري بعد شو اسولف وياكم، ما عندي سوالف، بس عندي باشر تصوير. عندنا امتحان اضبط من الفيزياء. باكر عندنا امتحان؟ اي. المن؟ لا، باكر. باكر ما اجي، باكر ماكو دوام. ليش وليش ما تجي؟ باكر اروح الزيارة. اوه. باكر فلوقنا. يا تدرون وين؟ زيارة. كربلاء. مؤدسة. باكر مولد الامام المهدي عجل الله فرجه يوم الشريف. الاربعاء وليس باكر. اي، نروح من باكر لليل، من باكر نرجع. اي، هنا. بس عليها صار اسبوع، يعني كلش كلش حابة اروح. احنا شكو قاعدين هنا؟ بس احنا اعتقد دخلوا محاضرة. ذا كلها جماعتنا هاي يمك ببالك. المهم. والاهم من المهم انت. انت شوفوا شوفوا، اريد اصور لان ما صورت، اصور واجي. بعض بنات، please. Hello حبايب، دا يسلمون عليكم. سمعنا صوتنا، سمعتوا طبعا هذا. هاي من نورة حبيبتنا، شو اسمه، نخفيها من ال social media، نخاف. ميمي خلف الكواليس ترحب بكم كالعادة كالعادة يا سادة. لكم ويانا من نورة البسيطة، خافينها على ال social media. صح. أعز ما نملك هاي. أعز ما نملك. جوهرتنا الثمينة. على اساس دا اصور بنفسي وانا دا اصور بالسيارة اصلا، بس wow، كلها وردي. انا دا صارت عند السيارة حتى وردي. يلا نروح وين؟ للقاعات نرجع. Bye. إيه، ظال البنات باهن علي. نور رايحة تسأل بالبنات، تقول لهن شنو أخبار مريم ملاك ومريم انطيتها إله ولا طيتي إله؟ شو اللي بطيتي إله؟ هو قال اللي ما يريد يقدم دار أول بينا. اصبر اصبر، لا يلا، تفضحنا. يعطينا عليك. احمد صوت. صوت. يعطينا احمد فلك. فلك. اللهم صل على محمد. ترى فلك، احنا ما ضاربين محاضرات. منهج بحث. الله. انذار ثاني عندك بالانجليزي. هاي شكو بعد واحد شكو. تنفصلين. أولي. شو وقت ما أنا عندك؟ كله ثاني. ما نور انذاراتي كلها ثاني، خلي يشوفوا. مريم. يلا okay، شبعنا انذارات حرفيا، والحياة حلوة. عندي وردية. هواي. عاد عاد عاد، عادي عادي. Easy easy. كلش عادي. يعني هي انذارات، يعني مو شيء مهم ابد ابد. حلوة يا عروسة، ما ادري ليش ببالي، بس كل ما اشوف شمس اتذكرها. المهم هسه غير ياخذون محاضرات، مليت مليت، اريد اخذ محاضرات وامشي. It's okay، bye. شوف هذا ستايلي، stylish اليوم. اريد التعليقات كلها عروسة الفيزياء، عروسة الفيزياء. هاي شباب. تفضل تفضل، ماكو، تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا ميسة. وش ما نطلع وجه احد؟ ماكو وجه. هاي منو؟ هاي من ورتني. طبعا اعتقد راح تنفك عقدتها من التصوير. اي يا رب يا رب، ان شاء الله، شوي شوي. شوفوا، انا كنت استحى اصور، هسه stand وهاي، بعد راح اجيب قناة كاملة هنا استحوذ عليها. بس okay، عاد عاد، ماكو شيء. يلا bye bye شباب، خليكم. وين ماكو محاضرة؟ خل اقول لكم، هاي بالصوت جاب لنا فكرة، بس فكرة انا سويت بيها، عكستها. انا المفروض ما اعكسها، بس شنو هي بعد صارت. Okay، والله صارت عقدة عندي من ال sine -1، هي شنو؟ كافي ما يلعبون، خل اشجع فريقهم. هذول اسود وصفر، فاني اني راح اختار، ما احب لا اصفر ولا اسود. Okay، كم انذار عندك؟ احتمال الادارة. ما ادري، بس يعني الانذارين بالانجليزي وبعد الصوت اتوقع بالفلك. يلا عادي. الشعب كلها. لا، يعني بس الانجليزي اكثر شيء، اكثر شيء، والصوت هم. وحده ولا انذار؟ ايه، نشرب سوا. عندهم مثل. والله ما عندنا. عندهم مثل. يم أم. Thank you. زين هاي، شكرا. وجابك ذني. 3 1 3 1.